الوحي والعقل، نظم الأستاذ عبد الله بن ناصر الموسى. عقل بلا وحي هوى وسفاه، وضلالة عن رشده وهداه. عقل بلا وحي هوى وسفاه، وضلالة عن رشده وهداه. ترك النصوص لكي يحرر عقله، فاقتاده نحو الضلال حجاه. أبحرت في فلك العلوم مخالفا قول الرسول وما يقول الله، فظفرت بالجهل المركب خيبة وبحيرة، والعقل فات مناه. خلق الإله العقل محكوما بما أوحى لنا فاستمسكوا بضياه. خلق الإله العقل محكوما بما أوحى لنا فاستمسكوا بضياه. فجعلت عقلك حاكما كالوحي بل، وترد جهلا حكمه وقضاه. أنكذب الوحي الذي قد دلنا، ونصدق المأفون في دعواه. أكشفت غيبا لم يكن لنبينا، أم بالظنون تزخرف الأفواه. للسمع والأبصار حد ينتهي، والعقل أيضا من ترى استثناه. الوحي أوحد والعقول تخالف، أي العقول مشرعا نرضاه. الدين لم يلغي العقول، وإنما حد العقول ومدها بسناه. إن العقول صريحها لموافق لصحيح نقل، واعتبر ستراه. أترى بعينك في الوجود تفاوتا، فالدين مثل الخلق تم بناه. أعجبت من خلق القدير وأنت ذا مستسخر من شرع من سواه. أعجبت من خلق القدير وأنت ذا مستسخرا من شرع من سواه. إن الذي خلق الوجود هو الذي شرع الشريعة، لا إله سواه. إن الذي خلق الوجود هو الذي شرع الشريعة، لا إله سواه. العبد فيه جهالة وتعجل، والضعف هذه كلها تغشاه. صدق الخبير، خلقتهم من نطفة فيخاصمون الله جل علاه. عقل بلا وحي هوى وسفاه، وضلالة عن رشده وهداه. ترك النصوص لكي يحرر عقله، فاقتاده نحو الضلال حجاه. أبحرت في فلك العلوم مخالفا قول الرسول وما يقول الله، فظفرت بالجهل المركب خيبة وبحيرة، والعقل فات مناه. خلق الإله العقل محكوما بما أوحى لنا فاستمسكوا بضياه.